حياكم الله اخوان الاعزاء. الان من الفلكة الحجرية في محافظة الديوانية. هاي الفلكة الحجرية، هاي الفلكة الحجرية لحد الان صار لها 3 سنوات متروكة مهمولة، واجا هنا المحافظ ميثم الشهد وصور بيها، وحسين ابو الورد تبرع بتنفيذ هاي الفلكة من اهالي الديوانية، خبير زراعي، ب50 مليون تبرع بيها. لحد الان ما استلمها. ليش ما سلمتوها اليه يا محافظ الديوانية؟ صورت هنا وقلت راح تتنفذ وتسلم الخبير الزراعي حسين ابو الورد من اهالي الديوانية. ليش ما سلمتوها اليه؟ ليش سحبتوها من عنده؟ ليش انسحبت من عنده؟ ليش؟ وهاي الفلكة الحجرية بقت لحد الان مثل ما تشوفونها، ما يقارب المليارين، مليارين انصرف لهاي الفلكة، وكشوفات اكثر من 600 مليون، كشوفات وما ادري شنو ومخططات اكثر من 600 مليون. وهاي مثل ما تشوفونها بنص المدينة، عبارة عن صحراء، عبارة عن تراب بنص المدينة، تراب يطاير على المدينة وكأنما المدينة صارت صحراء. فلكة صارت صحراء بنص المدينة ولحد الآن متروكة. وين راحت فلوسها؟ ملياراتها وين راحت؟ احنا نسأل وين راحت المليارات؟ اناشد اهالي الديوانية الشرفاء الغيارة، كل واحد من عندكم ينشر هاشتاج، يكتب هاشتاج على صفحته الفلكة الحجرية وين؟ نريد نعرف مصير فلكتنا وين؟ الفلكة الحجرية. الى كل شريف، الى كل غيور، يكتب الفلكة الحجرية وين؟ فلكة الديوانية الحجرية صار لها 3 سنوات، اكثر من 3 سنوات، نريد نعرف وين. رحم الله والديكم، كل شريف يكتب هذا الهاشتاج بصفحته، ما بيها شيء. احكي كلمة الحق وقول الفلكة الحجرية وين؟ مليارات راحت من الديوانية، مليارات راحت من الديوانية، كافي. الديوانية منكوبة، الديوانية مدمرة الديوانية. وهاي مشاريع الديوانية قدامكم، هاي المشاريع، هاي فلكتكم يا اهالي الديوانية. هاي خرابة، هاي خرابة، شوفوها طلع بيها قصب وعاقول. هاي طلع بيها قصب وعاقول. هاي السبيس من اشتغلتوا وعفتوه، اجا هنا اشتغل وصورتوا وفيديو هنا صور المحافظ. وين الكلام اللي حكيتوه بالفيديو؟ الوعود وينها؟ نريد رد من المحافظ. احنا اهالي الديوانيه وواجبنا نطالب بمشاريعنا المتوقفه المدمره، صار بها حرب داعش مثل الفلوجه والموصل، اليوم نشوف بها اعمار وشوارع وعندهم شغل رغم الفساد اللي بيها بمحافظاتهم، لكن اكو نشوف اكو شوارع نموذجيه، اكو شيء فلكه حلوه. احنا وين الفلكه؟ وين الفلكه الحلوه اللي عندنا؟ لو عايفينها الفلكه الحجريه، عايفينها ما مسوينها على شغلها القديم. هاي طلع زرع بيها. الفلكه الحجريه هاي نريدها تكمل، هذا مطلبنا ومطلب كل اهالي الديوانيه. الفلكه الحجريه تكمل، الفلكه الحجريه مطلبنا، الفلكه الحجريه لازم تكمل. هاي الفلكه الحجريه سبيسات ذابينها وعايفينها، ملياراتها راحت، فلوسها راحت. هاي الفلكه الحجريه. اليوم كل شريف من اهل الديوانيه ينشر عنها. اناشد الشرفاء والابطال اللي يحجون كلمه الحق، اكتب هاشتاج، ما بيها شيء، هاشتاج بسيط على صفحتك الشخصيه، خلي تصير قضيه راي عام. الفلكه الحجريه وين؟ هاشتاج الفلكه الحجريه وين؟ حتى بقيه المحافظات تضامن ويانا، لان معضله صارت هاي، نريد نحلها، معجزه نريد نحلها يا معودين. الراي عام، الصحافه، الناشطين، المتظاهرين، الشرفاء بكل المحافظات، الفلكه الحجريه مال الديوانيه وين؟ وين فلوسها؟ ملياراتها وين راحت اللي انصرفت لها؟ كل مشروع تنصرف له فلوس ومليارات، وين راحت فلوسها؟ ملياراته وين راحت؟ بقت يمكم هاي.